اول مرة ما عرفتش نشعل، اول مرة الدنيا دارت بيا، من موراها طلع هرمون السعادة. من تما وانا واحد تابع واحد كنقلب على الكمية الاولى. وانا وسط العشران وحدا باب ال lycée حسيت براسي بطل، بغيت ننسى بيه الهموم، ما بقيتش كنفكر في المشاكل وعقلي نعس. ولكن المشاكل بقات وغا ما كتزاد مع هاد السم. عقلي ما نعسش غير على المشاكل، نعس حتى على مستقبلي. صحابي اللي ما تبلاوش وصلوا وانا بقيت اللور. حدي درت سلسلة في عنقي ومديتها للبزناس. احلامي ديال الصغر كنحرقهم بكل لطاف، كندخلو لصدري. صحتي مشات، ما بقيتش كنقدر نلعب كره مع الدراري صحابي، ما عندي جهد لا القراية لا الخدمة بسبب مرض الصدر. من طبيب لطبيب قالوا لي الحل الوحيد هو تقطع داك الزبل، وانا ما كنقدرش نعس بلا بيه. دابا كنقدر نعس بلا بيه، دابا كنقدر نجري ونتحرك كما بغيت. مع الدعاء والارادة والاستمرارية قدرت نبدل حياتي. عقلي فاق عاوتاني وقدرت عاوتاني نبدا نفكر ونخدم على مستقبلي. الا كنتي مبلي وصلات بك العظم ولا يلاه بادي، دير بحالي وبدا من دابا وبدل حياتك المحسن. عندك حياة وحده عيشها مسلم ولا حي. بزاف ديال الدراري كيدوزو من نفس المرحلة، كاين اللي كيعيق وكيتبدل وكاين اللي كيضيع حياته. بارطاجيها مع صحابك باش يتبدلوا، ودير معاك abonner باش نكمل.